الامل اخذنا بالامس، راح انفقد من البال. الافعال ماضي وحاضر، والغدا يعني باكر، العرب ما نسينا. حرف الجر قرينا الاسماء والمصادر، الاسماء والمصادر. تاريخ وانجليزي كل شي take it easy، تاريخ وانجليزي كل شي take it easy. عربي ورياضة الاستاذ واعتراضه، عربي ورياضة الاستاذ واعتراضه، انجح يا عزيزي. كل شي take it easy. مبتدأ عنده والخبر، والفعل ماضي لو امر، الاعراب جره وانكسر، علمك بحر. علمك بحر. هم ثلاثة للمدارس يروحون، هم ثلاثة للمدارس يروحون، فيهم ذكي وحباب، فيهم ذكي وحباب، بهم ذكي وحباب والثالث صغيرون. عيني يريدون التخرج والشهادة، عيني يريدون النجاح بكل سعادة. اليوم يومك يا بطل، اليوم نلعب جولة، اليوم ما عدنا درس، شنو هاي ما مقبولة، بالساحة نلعب بالشمس، مدرسة ما مشمولة، شمولة شمولة، مدرسة ما مشمولة. خير شبيك؟ استاذ اكرم، المشرف. يا مشرف منو؟ غسان. هذا المشرف الاداري. يعني يجوز دازين علي؟ يعني انا من كنت بالفلق ماكو شيء دا يدزون علي، اصلا انا بالجبهة ويا جبهة. استاذ معتز، شلون الاخبار؟ أني بتفائل رغم إنه العروسة لابسة أسود وتطلب المرحوم بوسة. شنو؟ هذه أغنية العصر، وإذا ما تصدق اسأل سايق الكيل. ماشي ماشي استاذ، عود اساله، بس ما قلت لي اخبار الامتحان شنو؟ القاري يقدر يجاوب، أما اللي يعتمد الغش فما أعتقد يستطيع أن يقاوم طوفان الأسئلة. يعني الأسئلة صعبة سهلة؟ هي من المقرر وضمن المنهج، واضحة ومركزة، لكن أكو ناس ما تعرف تعيش إلا بالظلمة، وما تعرف تمشي إلا أعوج، وتشوفها صعبة رغم سهولتها. يعني مثل طربقة المرحوم مطلوب بوسة. بالتوفيق أستاذ معتز. على كيفك الدراجة البطح راح تشتغل. وانا كلش فرحان فرحان وجدا سعيد سعيد بهاي الاسئلة السهلة كلها حليتها، ولا خليت سؤال ما حليته. صدق؟ إيه، كذب، صدقتوا؟ كذب عليكم. يلا دبرونا ايش راح نسوي هسه؟ انا علم هذا خالد لابن يقشمرني ويضحك علي. لازم نطيح حظه، لازم يجي ندوس هذا راسه كأنه طليه يمشي بالشارع. هذا اكيد نطل اسئلة الغير. شوي على كيفكم يا الولد، وشفتوه مثل الاثول يفر براسه من هنا من هنا. تمثيل عيني تمثيل، ده يمثل علينا. اويلي اذا الكفه هسه افعصه افعصه هيك هيك افعصه. على كيفك يا باندام يفعصه. تفضل استاذ. تفضل استاذ. عافية عافية. الشاطر مبين. الاسئلة صعبة؟ لا والله استاذ جدا سهل. سهل استاذ سهل. بارك الله فيك. الله يخليك استاذ. خلصت يا بطل؟ مثل ما توقعت، الورقة بيضة. شوف ابني خالد، عمر الغش ما وصل واحد إلى نتيجة، والحديث الشريف يقول من غشنا ليس منا. اخ ايش بيك؟ ما تقول ايش بيك؟ رايح جاي راجع دوخت، ايش بيك؟ لا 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 حرامات، نسيت شلون طارت من بالي؟ ما ادري، لك نسيت اكتب اسمي بالورقة مال الامتحان. لا قصرت. شلون طارت من بالي هاي السالفة؟ هسه ايش قد راح يعطوني؟ مبينة صفر. زين، واذا كاتب اسمي؟ هم صفر. اذا جيد جدا اني، يعني ناجح. امتحنتك ردت اجرب وطلعت خسران انا. الف مبروك بنجاحك، ارسبت هاي السنة. يا حوت هاي لولي النجدة. إيه، لولي لولي ولولي ولولي. الو الو هلو حياتي. لا ماكو شيء. الامتحان زفت وعيونك، غير انت شاله تفكيري. ها هسه انا قاعد بالكافتريا مال الكلية. طن تجين؟ وين تجين؟ لا طبعا ما يصير. ليش ما يصير؟ يقول لهم حبيبتي هم ما يصير. بعد شلون ميمو؟ اريد اشوفك. انت يمكن مسوي لي سحر. لازم اشوفك اليوم ميمو. من اخلص محاضرة نلتقي، مو راح ندخل مختبر تحليلات. يلا دكتور الغرفة التحليلات. هدي هسه يلا ارتاحيت، عضيت لي منه لحمه. عادي، احنا طلاب مرحلة ثالثة طبية يسمونا دكتور من هسه. هلا حياتي. انت تصخم وجهك وقلت لها هسه دكتور ويلا للمختبر. يا عليك كيفك هسه ايش قال لك الطفل؟ اشو انت تمسلت بالحكي، شفتك تحتاج دعم ودعمتك. يا معود تورطت بيا وتليح عبالك ما شايفه. دحولها علينا، ما شوفنا ملطلطين. ايه مو هي ثانوية مال السيارة احولها عليك. اقول ميمون شنو فيلم هالبنيه؟ تعرفت عليها بالشات وقلت لها انا طالب كليه الهندسة ولزقت. يا اخي شكلك ما عاجبني، مو مال كليه الهندسة، انت شكلك مال طالب اعدادية صناعة يعني وهيك وقسم الفيترشيه. احسن من عندك بلبل، انا عندي لستة مال صديقات ومن ضمنهن لولي. بالله انت ايش عندك؟ يقول لي انت ايش عندك؟ انا كل شيء عندي، عندي مجلات، عندي اقراص، عندي افلام، البوفيه متروسه ترس، كل شيء شو تريد؟ اقول لك ترى انت قلت لها انا طالب كليه طب، مو تنسى شوية انت راضع ثول ويا الحليب. غير هذا الاثول قال لي دكتور يلا للمختبر، بعدين هي مطفيه كل شيء ما تفتهم. شو وقت يجي هذا الحقير خالد لابن سيبوي حتى يلعب بيه طوبة بشرفي؟ على كيفك عيني كابتن ماجد، اصلا هو الولد طلع مثل الاثول مثلنا. اي صح، كلام سامر يمكن صح. انا ليش احب هذا الولد؟ لان يا اخي مضبوط، كلامه مضبوط فيه. طبعا طبعا، اعطيني ايدك. بس انا نظام عليكم ما دل واحد علي. ما دام هيجي فكروا لي بطريقة حتى ننتقم بيها من سيبوي. ايه لكم لقيتها، نشخط سيارة استاذ معتز بالكتر. اثول مو هسه مدحناك، استاذ معتز منين له سيارة؟ بايسكل ما عنده. اي صحيح، عوف استاذ معتز، نشخط سيارة المدير لو المعاون بالكتر. كسروني اسكت. سمعوني، عندي خطة يمكن تخلينا نرتاح كم يوم من المدرسة. دخيلك احكي. عندي خطة سرية تخلينا نعزل المدرسة كم يوم، والخطة اسمها خطة الأفعى. واخيرا خلصت الامتحان. الحمد لله. اللي يفرحني عدد الشطر اكثر من عدد الكسالى. ممتاز. من يريد بسكيت؟ انا حمديه طيب. ترى دا يخلص وما بقى بس اثنين. وليش بقى بس اثنين؟ طبعا استاذ معتز دا ينصرف يروح، ما يبقى شيء، الاساتذة والطلاب دا يشترون. صبي لك شاي حمديه، صبي لك شاي. تدلل استاذ، عيني الك. انا هم شاي صبي لي. ان شاء الله استاذ عصام تدلل، عيني الك. صبي لي شاي حمديه. ان شاء الله. تسلمين. شلونه شاي زين؟ تخبل شاي استاذ، مضبوط. تفضل عيني الك استاذ عصام. تفضل استاذ، هذا الشاي. اشكرك حمديه، اشكرك. بالعافية بالعافية عيني. اي صار معتز، يعني هسه الاخبار تبشر بخير. لا تزال بعض البلدان العربية تعيش الربيع العربي، واسعار النفط في ارتفاع وانخفاض. استاذ معتز ما اريد اسمع اخبار العالم لان ما اريد اتكئب. والله يا بحقك، تسمع الاخبار يرتفع الضغط ويرتفع السكر. انا قصدي استاذ معتز اخبار الامتحانات. النتيجة تبشر بخير، اكثر الطلاب جاوبوا الا قسم من الكسالى والاتكاليين اللي ما يتجاوز عددهم اصابع اليد. معروفين استاذ معتز، ميمون وشله مالته، غير اكو غيرهم؟ استاذ فيصل تستحي تقول لي ابنك خالد والشله مالته؟ لا استاذ معتز اني لا استاذ فيصل، هذه حقيقة، والحقيقة ما تزعل، الكل يدري بيها. اكو يستحون يواجهوني بيها، ونزار قباني لخص هاي الحالة، حاله ان تكون اسير موضوع قدري ما تقدر تبدله. كيف اهرب منه؟ انه قدري، هل يملك النهر تغييرا لمجراه؟ ها ما تقدر تباوع بعيوني. شوف باوع، انا عرفتك فد واحد كذاب وقشمرت علينا، بس خلي ببالك انا ما تهمني المدرسة ولا اللغة العربية اللي درسها ابوك. لك لا تجيب سويه بالوسطيه. لعد ليش قشمرتنا ورديت لنا غير اسئلة؟ لك باوع، اني حالي من حالكم، واني هم تقشمرت مثلكم، واذا انت كتبت اسمك بالورقة اني حتى اسمي ما كتبته. طبعا ميك بالصدر، ابوك ويدير باله عليك. للمرة الثانية اقول لك لا تجيب طاري ابويا، ترى لسانك اقصه. والله ما ادري، اروح للمحل ما ادري ما اروح، شو ذا احس بروحي تعبان. اذا تعبان اقعد وارتاح، هسه قابل الدنيا طارت لو الدنيا كلها شغل، المثل يقول العمر يخلص والشغل ما يخلص. اقول ابو ليلى رايتك بشغله بخصوص ليلى. خير ام ليلى، خو ماكو شيء. انا اقول يعني صحيح هي مو بنتي، بس صدقني احسها طالعه من قلبي. يعني ما يصير هم انحرمت من امها وابوها مشغول عنها. يعني شو يصير لو تفرغ نفسك إلها كم ساعة باليوم، لو يوم بالاسبوع، شوف هالبنيه شو تريد ما تريد. بارك الله بيك ام ليلى، بارك الله بيك. الحقيقة لو امها كانت عايشه يمكن ما كان دارتها مثلك. اشو ليلى سوتها بليا ملح، يعني قبل بس هي حبت. والله أنا حكيت وياها وماكو أي فائدة، أقول ليش نعوفها أحسن، عوفيها عوفي. أنا ايش ما أشوف هاي البنية حتجيب لنا الحكي من وراها. ليش عيني وإحنا ياهو مالتنا، كل الشو تتعلق من كراعها. أني أدرك تماما الخلل الموجود عندي، هو خالد ابني، والأصعب من أفكر شلون أني تربوي وابني يطلع هالشكل. أني بذلت طاقتي لكن فشلت، ينقصني أمه حتى تساعدني بالتربية، لأن تربية الابن عملية مشتركة، أم وأب ومدرسة. لاحظ، الأم أولا. الله يرحمهم خالد، توفت وتركت المسؤولية عليك وحدك. هذا ما يعفيني من مسؤولية تربية خالد، كان لازم ألقى البديل، لكن ترددت، خفت النتيجة تكون عكسية أكثر. يعني قصدك زوجة الأب أستاذ معتز؟ نعم. التخوف من زوجة الأب غير صائب دائما أستاذ معتز. أنا نعرف نماذج كثيرة عاشوا ويا زوجة الأب بكل حب وكأنهم مع أمهاتهم الحقيقيات، وأني واحد منهم. ربتني زوجة أبويا وما كانت فرق بيني وبين أخوتي من أبويا. لسانك يا ابن الحرامي. ابويا اشرف منك ومن ابوك يا نذل. ابويا نائب بالبرلمان مو مثل ابوك يصعب الاسئله حتى ناخذ خصوصي. بس لا تصيرون زعاطيط، ضموا الاسلحه هسه يوصل الخبر للمدير. يلا انا اعلمك حسابي وياك بعدين. هيك احسن لك. وخر. يلا يا ولد، يلا روحوا. يلا شباب طشوا. يلا شنو عندنا، عرس خما عرس. يلا سامر، ما طول الامتحان خلص، بعد شكو باقين. يلا امشي. اي والله سليم، امشي خلينا نروح نشرب نرجيله شويه اعصابنا تهدى. الو الو لولي. لا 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 ماكو شيء. انت وين هسه؟ بوي خبر عالي. شلون راح جيت؟ لك جيت عاد هسه شوفنا جبار الحارس، هذا اكبر فتان واكبر نحيس. لك والله من طف السياج حتى فقراتي زحفت. لك جيت عاد جبان جيت. اقول لك سليم حباب، تعال وقف جوايا خل انزل على كتفك. مشي لك فطير، البارحه غاسل هدومي توسخن. يلا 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 جيد. زين انزع قنادري وانزل على كتفك. لو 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 جواريبك كلهن ريحه، يسوون عندي نكاف كلها واق واق، انقلب ضفدع. وروح امي جديده صار لي 4 ايام من لابسهن. لو تطلع روحك، لك انت شام ريحه جواريبك ما تنزل مو؟ ارجع للصف احسن لك. انت مخبل؟ اروح للصف اشيت بالنزيزه ولا ارجع للصف؟ هسه هذا ابو السمتيه وين ذبني؟ الا هنا. يلا بس لا ما ظل همه تشتغل. آخ انكسرت رجلي. دقائق واكون يمك. لك يلا عاد. اصعد عاد. شو اصعد؟ صار بي شلل الاطفال. صعدت؟ ايه يلا تشلل. هاي وين رايحين بلابل؟ ما دام عندنا الجمرة الخبيثة لا تخاف علينا، يلا اشطح. لك ميمون، انا اعلمك ما تسمعون كلامي مو؟ بسيطة، خاف شفتونا شاقة وياكم واضحك، ترى انا مو هين. يما يا ساسوكي صاير رجال علي. لك رجال ونص. ساسوكي منو؟ ساسوكي قاضيها بس كذب. امبازارون. امبازارون فن الكوكا. امبازارون فن الكوكا، هذا شنو؟ اذا زرقة بشلاق الله طير براس الشارع. بس انتم غير اصدقائي، ما طلع عضلات عليكم، اذا طلع عضلة واحدة ماكو، هاي سيارتك ببوكس واحد اذبها تدري وين؟ بذاك الجراج. عيني يا رعد العملاق، اليوم بالليل نلتقي ونحضر خطة الافعى. يعني نتسلل مثل الافعى ونقمز مثل الكنغر، فنسميها خطة الافعى المستهترة. اسكت لا غوريلا، هم رجعتونا لعالم الحيوان؟ بلابل نروح السوق الغزيل وهناك نتفاهم. مع الاسف يصير بين خالد وميمون هيك. صدق، واحنا اصدقاء مثل التمن والمرقه. يلا خلينا ننطلق. يلا شلب. شلب. شلبت؟ هسه غير يطلع جلندايزر. واحد تحضر. اثنين تنظر. ثلاثة. تفضل استاذ، هذا سجل الزيارات. استاذ اكرم، ما اريد سجل الزيارات، اريد سجل القيد العام مال السنوات القديمة. استاذ كل شيء موجود ومحفوظ. وما اريد هاي القضية تطلع خارج حدود الغرفة. اذا تريد اطلع استاذ برا. استاذ اكرم، انت جزء من الادارة، بس القضية اللي انا جاي بيها قضية خطيرة، فيا ريت تجيب سجلات القيد العام وعود بعدين نسولف. صار. استاذ توفيق، ما اريد اي واحد يعرف غير انا وانت، حتى اكرم او المعاونين الاخرين. اكو شك بشهادات ناس واصلين بالمسؤولية، نريد نتاكد. اريدك توقفين بباب غرفة المدير وما تخلين اي واحد يدخل، لا طالب ولا موظف ولا مدرس، مفهوم؟ ان شاء الله استاذ. يلا ان شاء الله. والله لا اعرف شنو قضية غرفة المدير، يا نسيت قلوبك. ميمو، ميمو على كيفك، ايش بيك ميمو؟ اريد اريح اعصابي. ميمو نزلني الله يخليك، نزلني. من الصبح ليه هسه تلحين نتشاوف، هسه تشاوفني، بس تقولين نزلني؟ ما انزلك اليوم. غير انا وثقت بك لان انت حبيبي ميمو. حبيبك؟ حبيبك لا تسمعين كلامي وانت ساكته. الله يخليك نزلني كافي ماي. نزلني ميمو، انا غلطانة، انا غلطانة دا اتصل فيك، انا غلطانة دا اتصل كافي ميمو، ما اريد، خايفة خايفة. آسف حبيبتي، أنا مستعد أصلح غلطتي. ليش هيجي ميمو؟ ليش ما أنا وثقت بيك؟ حياتي أنا سويت هيك على مود أحبك، وأي شيء تطلبيه أنا حاضر. أي صحيح، أنت لو صدق تحبني ميمو ما كان هيجي سويت بيه. أنا شو مسويت لك ميمو؟ حياتي إذا تريدين تطمئنين أوديك الطبيبة تشوفك. طبيبة؟ إيه طبيبة؟ حتى تكشف عليك تعطيك دواء؟ أنت مو مريضة كلش؟ لا أنا ما أبي شيء، بس أنت خوفتني. ما يخالف حياتي، سامحيني. وهسه عمري وين تريدين نروح؟ رجعني أحسن، ما أريد أروح لأي مكان، أريد أرجع للبيت أحسن. أقول حياتي ليش ما تجين وياي؟ بيتنا فارغ. يا أدبس الزبر ويني؟ أدبس الزبر ويني؟ بتنزلين من سيارتي تعرفين يعني شنو؟ حرق الجو اليوم عليك، حرق حرق. عوفني عوفني. لعد شكو صاعده وياي؟ شكو تخابريني كل يومية؟ اللي يصعد سيارتي يعني تنتهي قصتنا على حب. يا ملك. سكتي. سكتي قولي. بالشارع بالشارع. عوفني عوفني، ما اريدك بعد، ما اخابرك بس. شنو ما تريديني؟ هو بكيفك بكيف الخلفوك صاعده بسيارتي، انت تعرفين انا منو؟ بس لعبتي بعدات عمر ساعة خليش تندمين، زين؟ راح اخليش تندمين. عرش بنات الناس على يا وانت يا هو مالتك. إيه. بدك تضربني؟ تعرف انا منو؟ اكيد اكيد. شفتهم؟ شفتهم؟ انت تشغل. ما شاء الله صاير لي شقاوة. سيادة الضابط اعتدوا علي هنا، كانوا نايمين علي، وين العدل هذا؟ سيدي كان يتحارش بوحده ويريد يصعدها وياه بالسيارة. كذاب، هي اصلا كانت صاعده وياي بالسيارة. سيادة الضابط كذاب، انا شفتها بعيني. وين سيارتك؟ شقاوة فندي؟ هذيك سيارتي البيضة. مبين عليك فايخ، بس هذا ما يحق لك تحارش ببنات الناس وتشيل بوكس حديد. يلا اخذه منه. يمكن هسه لو نفتش السيارة نلقى سكاكين واسلحه ويمكن رشاشات. واحنا مستعدين نشهد اذا ردت سيادة الضابط. لا ما يحتاج، جيبوا ويانا هو سيارته. شيات شيات. موضوعنا اليوم في مادة الفيزياء هو الكهربائية الساكنة. مثل ما تعرفون انه توجد على الاسطح الكترونات سالبه وموجبه، نستطيع من خلالها معرفة الشحنات الكهربائية. عمر الغش ما جاب نتيجة. خالد ليش صافن؟ الدنيا ما تسوى صافن. لك هادي ما كنت اتوقع يصير هيك بيني وبين ميمون. واضح احنا اصدقاء. يا معود لا تدير بال، عندي علاج لحالتك وداعتك يخلي الامور عندك كلها عبارة عن شنو هذا العلاج؟ عندي انواع العلاجات انطيك اياهم بالفرصه، واول دفعه هديه من اخوك. اي بس هادي الله يخليك، يعني انا ما اريد اصير مثل هاي حالتك. شنو هو؟ لك انت ايش فايت لك يصير مثلي يا ولد؟ لك اصلا اني فوق البشر. لا مو بس فوق البشر، وانما فوق السحاب. هادي؟ ها؟ وين وصلنا؟ وصلنا إلى لحظات افتراق حيث لا دموع وحدها ولا عناق. هادي اطلع برا برا. بل خروج من شرنقة، قطرات خمر معتقة. أنا بغداد، أنا الشمال، أنا الجنوب، أنا العراق. مش اطلع برا برا. يلا برا. مع الأسف أكو بالمجتمع هيجي نماذج، بس مثل ما قال الشاعر إن الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيتها بماء المكرمات. على كل ولدي خلينا نرجع لدرسنا. إذا محتاجة مساعدة قولي، احسبيني مثل أخوك. أشكرك. وإذا ما عندك كروة، كروتك على حسابي، أوصلك لبيتكم. ولا تديرين بال. لا ما اريد اسمع من اي حد كلام، نزلني هنا. وصلتي؟ غير عين صلفه فوقها تشمر الفلوس، مو صوتي الصوت اللي يسوي زين بهالوقت. حسبي الله. ابكي مثل النسوان. قبل شوي كنت طرزان. سيدي ما اعتدوا علي. والبوكس حديد. ادافع عن نفسي، 2 ضد 1 سووا علي ولي. شوف هذا الحكي ما يمشي علي، مشي على غيري. احكي لي قصتك بالضبط حتى اقدر اساعدك. والله لا انعل ابو العروسة، لا ابو حتى المرحوم، ولا ابو حتى المعازيم. اقف، نزلني، خبلتني هاي الاغنية. اقف، نزلني اقول لك اقف. ها شبيك بنتي؟ ماكو شي بابا، شوية تخربطت بالمدرسة. بدك تعي فهميني يعني شنو تخربطتي؟ بابا مو اني يا بابا. ليلى شبيك ماما؟ ها شبيها ليلى؟ ايش مدري انا شبيها ليلى؟ تقول تخربطت بالمدرسة. هي قالت لك تخربطت بالمدرسة؟ اي. ليلى ليلى حبيبتي شبيك ماما؟ إما قلت لكم ما بي شيء، ما بي شيء، تخربطت بالمدرسة. شنو يعني تخربطتي؟ المدرسة طلعتني من شافتني هو يا ماما استحي احكي. بسيطة ماما، دقومي عيني، غسلي وجهك وارتاحي ونزلي جوا حتى نتغدى سوا، بابا دا ينتظر. ما اشتهي. شنو يعني ما تشتهين؟ تقولي هذا شلون حكي؟ دقومي ماما، قومي حبيبتي نزلي جوا حتى نتغدى سوا. يعني هاي طلعت صديقتك؟ نعم سيادة الضابط، صديقتي وكنت اريد اصالحها. لعد شنو تريد توديها الطبيبة؟ خاف متورط وياها. احكي لي حتى اقدر اساعدك. لا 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 والله سيدي، بس حكي هيجي. شوف ميمون، أنا ما راح اقدر ادخلك الموقف لان انت صغير وتدير بالك على دراستك. وشي ثاني، ما حد رافع دعوة ضدك، وهذا البوكس حديد راح يبقى يمنا. وثق بالله اذا اجيتني مرة ثانية راح اكون كلش قاسي وياك. وهذا الموبايل مالك، يلا برا. عافية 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 عليك حمدي. هاي شوية هاي. أخطاءك قليلة بس ممتاز ممتاز. معتز، 100 مرة قلت لك يا دليلة اتنحنحي، طقطقي بالشحاطة مالتك قبل لا تدخلين للغرفة وتفززيني هالفزة. خلف الله عليك، قول متضايق منك ووديني الدار العجزة واخلص من عندي فد مرة. مو هذا قصدي يا دليلة، بس أخاف وحدة من الفزات يوقف قلبي، تقبليها أموت؟ إيه قشمرني، مو أني غو زعطوطة. لا عيني دليلة لا، أنت كبيرة. لا أنا مو كبيرة أصلا، أني آنسة وصغيرونة، بس شو أسوي غير الزمن ظالم وغير أحوالي وبين علي الكبر. صدق ظالم، ليش الوقت بس إلك ظلمك؟ كنا انظلمنا بهذا الوقت. المعلم وفينا بجيلة، هذا المعلم أن يكون رسولا. جمع المعلم تحترم نور الدرب للأجيال، وتضل معنا تبدع تخترق كل الآمال. أستاذ فهمنا الدرس لما أخذنا بالأمس، راح نفقد من البال. الأفعال ماضي وحاضر والغدا يعني باكر، نعرف ما نسينا حرف الجر قرينا الأسماء والمصادر، الأسماء والمصادر. تاريخ وإنجليزي كل شي take it easy، تاريخ وإنجليزي كل شي take it easy. عربي ورياضة الأستاذ واعتراضه، عربي ورياضة الأستاذ واعتراضه، انجح يا عزيزي. كل شي take it easy. مبتدأ عنده والخبر والفعل ماضي لو أمر، الإعراب جره وانكسر علمك بحر، علمك بحر. هم ثلاثة للمدارس يروحون، هم ثلاثة للمدارس يروحون، بهم ذكي وحباب، بهم ذكي وحباب، بهم ذكي وحباب والثالث صغيرون. عيني يريدون التخرج والشهادة، عيني يريدون النجاح بكل سعادة. اليوم يومك يا بطل، اليوم يومك يا بطل، اليوم نلعب جولة، اليوم نلعب جولة، اليوم ما عدنا درس، اليوم ما عدنا درس، شنو هاي ما مقبولة، شنو هاي ما مقبولة، بالساحة نلعب بالشمس، مدرسة ما مشمولة.